الكنه، الكنه غادي نقعد نهضر عليك ونهضر عليك حتى للصباح. ما تغبنيش عزوجتك، هذا السيزيج زاوج، ما تغبنيهاش. دعوه الخير ما تعصيها لا عند ميمتك ولا عند عزوجتك. هيا الكنه ديري حساب عزوجتك، قيمي عزوجتك، حوسي على عزوجتك، شوفي لا خاصها الحنة، شوفي لا خاصها حيه حامية في فؤادها. وكاع لا راكي الكنه بعيدة طيبي وتجيبي لعزوجتك من البعيد، طيبي ورسلي معليش. كما قال لك كاين كلها والظروف تاعه، كلها واللي عايش وحده. هيا الكناينه يتحركوا تحركوا تحركوا لدعوة الخير خياتي، تحركوا وتبرادي الكواكيط الكواكيط الكواكيط. ها طيبي ورسلي، طيبي وحمي تبرادي. اللي ما عجبش هذا ال sujet تاع الكنه ثاني ماشي مشكل، الانتقادات فيهم الله غالب. كما قال لك اللي تلف رايح وكاين اللي يلم هناه ماشي problème، حنا ثاني الله يلم راينا ويلم عقلنا. وانتم هادرين هادرين يا المقهورين يا المسمومين، انتم هادرين في كواكيطي هادرين وهادرين في مواعينين مهادرين. عندنا كي كوطه تاع الجزائر، كي كوطه تاع تركيا، وكي كوطه تاع فرنسا. ها هي عندك تاع فرنسا غير بالبطولة وتبلعي، عندك تاع تركيا تدركي وتعاودي، عندك تاع الجزائر كيف سوت سعد. هاد حيا كواكيط.